شباب اليوم شنو باليوم؟ يوم خميس. ايش قد الشهر؟ ما تحجون؟ المهم احنا اليوم طلعنا مغامرة ريفية، وهذا التوثية جايبينه ويانا مقوار، ما ادري شو يسمونه، شو يسمونه انتم؟ لا لا اسم ثاني؟ المهم جبناه نحمي نفسنا من الكلاب، وكل كلب طلعنا هنا شايب سنونه طايحة. هذا يا سيد المغامرة ابو صقر، محمد ابو صقر، مدرب كرة القدم، وفراس حامد محمد، وعلاوي حاتم، والجوكر بالاخير. طبعا جوكر ما يبين بالتصوير، ما ادري. جوكر هم يصور. وهاي المنطقة الريفية، ومثل ما جاي يشوفون، ويمكن راح اطيح بالبزيل. ابو صقر هاي المنطقة شو يسموها؟ هاي البسروقية. بسروقية، كوت، محافظة واسط. يوم الخميس. دراجات هوائية طالعين فيها. والله ما ادري قد الشهر اليوم. اليوم 24. 24/4/2020.